اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ تتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم تتصنتوا لهذا الفيديو. مرحبا بكم في ال episode الاولى ديال my digital diary، واحد ال concept جديد بغيت ندير في القناة اللي غادي يكون مرافق للقصص وال story times اللي تندير. هذا غيكون واحد ال côté واحد اخر غادي نديرو فيه واحد بحال نقولوا podcast series اللي غادي نهضروا فيه في كل شيء، في اي حاجه، في كل شيء. غادي نشاركوا الافكار، غادي نشاركوا ال experiences ديالنا، واحد l'espace اللي غادي يعني نجمعوا فيه، يكون positif، نتونسوا، نضحكوا، en même temps نستافدوا. فالا كان تعجبوك هذا النوع ديال المحتوى، stick around، ما غاديش you're not gonna regret it ان شاء الله. البنات اللي باقي ما مشتركيش في القناه، ديري واحد اشتراك، like، commentaire زوين بحالك، و partager الصفحة مع البنات صحاباتك ولا البنات اللي تتعرفي اللي غادي يعجبهم هذا النوع ديال هذا المحتوى، حيتاش بزاف البنات نشوفهم تيتفرجوا في الفيديوهات ديالي من الاول حتى الاخر، mais ما تي there's no engagement، فداك ال algorithm ما تيبقاش يدفع الفيديو. فهذه تتعني بانه الفيديو ما تيوصلش بزاف الناس وتيدير ليا شوية الاحباط، عاد تنحس براسي يعني بحال تنهضر عن مع راسي. فإلا قدرتوا تعاونوني ب partage وواحد like و commentaire، I'll really really appreciate it. okay البنات اللي داخلين عندي، حيت على عوض القصص غيقول لي تيش طاري، تيش واقع، اش تقولي؟ غادي نبقى نحط لكم القصص وال story times، ولكن في نفس الوقت غادي نديرو هاد ال series. ان شاء الله تكون واحد بداية خير وحد فال خير علينا، حيتاش انايا من الاول قبل كاع ما نحل القناة كانت عندي هذه الفكرة ديال بغيت ندير stories، ولكن في نفس الوقت بغيت ندير شي حاجة اللي غادي تخليني يعني يكون واحد ال engagement، ن build واحد ال community مع البنات اللي عندهم تقريبا في نفس الافكار، تيمروا ولا مروا بواحد الحوايج معينة وما عندهمش مع من يهضروا ولا ما عندهمش مع من يتونسوا، بزاف الحوايج. فقلت علاش لا ما نديرش واحد ال espace نقدروا يعني ان شاء الله I attract the people that need it most، وغادي نكونوا يعني نزيدوا مع بعضياتنا القدام. okay اليوم غادي نشرح لكم ال concept شوية باش تفهموا شنو غادي يجي من القدام، من هنا القدام ان شاء الله. ال concept هو digital diaries، بحال ملي تكون عندك واحد المذكرة تكتبي فيها هذاك les secrets ديالك ولا شي حوايج تكتبيهم ما بينك وما بين راسك، ولا عرفتوا داك ال dialogue اللي داك الحوار اللي تكون بعض المرات ما تبغيش تقوليه مع الناس ولا ما تبغيش تشاركي مع صحاباتك ولا يعني عائلتك، تبقى يعني مخليه عندك لداخل. انا غادي ناخذ بحال نقولوا الافكار ديالي وتقريبا الافكار ديالكم وغادي نترجمها بالهضره، بالتصريد، بالصوت ديالي. ف بعض المرات غادي نهضروا في شي موضوع معين، بعض المرات غادي تكون بحال ديال ال segment بحال ديال غير خوي قلبك، شي حاجة طرات، شي حاجة يعني شي موقف طرا ليك فكرك في شي حاجه، شي معاناه، شي حاجة تضرك دائما، حوايج بحال هكا. اول نقطة غادي نقول ونطرق ليها باش ما نبقاش نعاودها من هنا للمستقبل ان شاء الله، وهي القضية ديال البنات، انا ما كبرتش في المغرب وما تنعيش في المغرب، فللاسف ما تنقدرش نعبر ولا تيخوني، نقدروا نقولوا تيخوني التعبير بالدارجه. بعض المرات تكون باغا نعطيكم بزاف ال information وشي حاجة بغا نوصلها لكم، mais تتخرج ماشي بحال الطريقة اللي انا تنفكر فيها. بعض المرات يخرج ليا شي اسلوب، بحال واحد البنت كانت كتبت ليا، سولتني على واحد السؤال على واحد الفيديو، وكتبت لي في الاخر ديال ال commentaire: حسني هضرتك تتباني هرقاويه. انا ضحكت، mais في نفس الوقت قلت خاصني نبازي على هاد القضيه، حيت قلت البنات خاصهم يفهموا بان انا هنايا يعني it's a work in process، راه خطوة بخطوه، كل نهار ولا كل فيديو تنحاول نحسن من الجودة ديال التسريد، من كيفاش نوصل لكم الفكره. انا هاد الشيء ديال الفيديوهات، ال content creation، راه خايده غير بواحد يعني الصدر رحب، يعني ماشي مكرزه معاه حيت باغا ندخل منه الفلوس ولا انا باغا ندير، no. انا باغا الجول ولا الهدف الكبير عندي بهذا الشيء ديال ال content creation وهو نوصل للبنات اللي محتاجين الوناسه، اللي محتاجين النصيحه، اللي باغيين يتونسوا، باغيين الناس اللي positive في حياتهم. كاين بعض المرات ما تلقاوش الناس اللي تفهمونا، واخا حنايا يعني قلبنا زوين ونيتنا زوينه، mais تتلاقاو مع الناس اللي ما تيكونوش بحالنا. That's the kind of community I'm trying to build. الا كنتو سمعتوني قلت شي لفظ، شي حاجة جاتكم بحال بطريقة عروبيه هادي، I don't care. انا تنهضر بحال هكا. عجبك الحال، مرحبا، بقاي معانا تتصنتي. ولا ما عجبكش الهضرة، الطريقة اللي كتنهضر، ولا تجيك بحال اللي ما تنسربش لك الافكار مقاده، داكشي مخربق، you're free to leave. حتى واحد ما بزز عليك تصنتي ليا. فهاد النقطة كنت بغيت نحطها باش ما نبقاش عاود كل مرة طرا شي حاجة ولا شي وحده مسالي قبها تكتب لي شي commentaire خايب، نبقى عاوتاني نقول لكم ها علاش. راه انايا بعض المرات ما تقدرش نهضر، يعني نوصل لكم الفكرة كيف ما انا بغيت نوصلها. هذا السبب علاش. فدابا قلتها لكم for the first time and the last time hopefully. نقطة واحدة اخرى، الى بعض المرات يعني تنهضر وخرجت شي phrase ب l'anglais ولا شي كلمة ولا شي حاجه، ما تاخذوش بديك الطريقة ديال ناري اختي شحال تتفوح، باغا دير راسها زعما راه قارية وزعما راه هي ما كابرش هنا وهذا. للاسف كاين عند شي ناس، حد الفئة عندهم هاد التفكير هذا. انتي انا تهضر مع البنات، وانا البنات اللي I'm trying to attract to my channel وهما النوع ديال البنات اللي واعيين، قاريين، فاهمين. يعني تتهضر مع وحده اللي بعقلها. البنت اللي في هاد الصفات غادي تعرف بانه حتى لا ما كانش تفهم بعض المرات شنو انا تنقول من ناحية ملي تكون تنقول شي حاجة ب l'anglais، غادي تقول يا هذه فرصه، يعني عصفورين بحجره، انايا منصة وتنستافد و en même temps تنتعلم شي حاجة جديده. حيت الحاجة الوحيدة اللي معمرك غادي تندمي عليها وهي ملي تتعلمي شي لغه. فانا تنسمع تنطي ليا وسمعتيني قلت شي phrase ولا شي كلمة ولا شي جملة ب l'anglais، كتبيها في ال notes عندك في التليفون ولا كتبيها في شي وريقه، وملي تسالي الفيديو سيري شوفي الترجمة ديالها ولي تستعمليها نهار على نهار، فيديو على فيديو. ولا تفرجتي عاوتاني شي وحده اخرى حتى هي تدخل كلمات ب l'anglais، ولا تفرجتي شي وحده ال content ديالها اصلا is catered to native English speakers or speakers that speak in English، غادي تولي تعرفي بان انا وليت نعرف هذه اش تقول، إيه الموضوع تيدور على هذا، الحوار هذا على فلان فلاني. ما تعرفيش امتى تقدري تحتاجيها. تقدري يعني تحتاجيها في شي خدمه، في القراية ديالك، تعرف تتحلك ابواب باش تعرفي على الناس جداد، it opens new opportunities. فهمتوا؟ فانايا يعني بعض المرات الا جيت نوقف ونبقى نقول لكم كل حاجة بالدارجه، راه غادي يمشي ليا هذاك التسريب وداك my chain of thinking، هذاك التسلسل ديال الافكار غادي يمشي ليا ملي غادي نوقف ونبقى نحاول نترجم ليكم، وغادي يمشيو ليا الافكار كلهم وغادي نولي تنخربق. يعني فهمتوا؟ غتجيك شي décalage بزاف. ف خذوها نتوما من هاد الناحيه، انايا تنتعلم حاجة جديدة alongside تنتصنت على شنو انا تنهضر عليه في هذاك الفيديو. Okay، هادو حيدناهم ودرناهم to the side. هاد الفيديوهات هادو غادي يكونوا طوال، ف باش نكونوا تنديروا هذيك القضية ديال الحديث والمزل، ملي يكون عندك شي ماعن، شي ماريو مروان، شي حاجة بغات تجمعيها، اما ديري ال AirPods ولا ال kit ديالك وبقاي تصنتي، اما تلقايها في التلفازه وبقاي غاده باش تكوني تتصنتي، ولكن قاضيه غرض، حيت هاد الفيديوهات غادي يكونوا طوال. I don't know how long، تقدر تكون بعض المرات 40 دقيقة، ساعة، ساعة ونص، يعني ما بين هاد ال bracket ديال الوقت. ف نقدروا دابايا ان شاء الله ندخلوا الموضوع. حسيت براسي بقيت نتلاتم عليكم وتنخربق عليكم في الهضرة بزاف، mais كان خاصني نطرق لهاد الجوج نقاط، حيتاش ما عرفتش علاش بزاف يعني واحد الفئة ديال البنات فيهم واحد الحقد. انت ما تتعرفيها ما تتعرفك، انت تتشوفك بانها داخله لك في واحد الفيديو اللي انت باغا تنصحيها فيه، يعني ماشي تنصحيها، باغا تقدمي شي محتوى اللي مفيد، وفي عوض تشوف بان ال page باقا يلاه باديه تحفزك ولا كاع ما تقول والو غتسكت، خاصها يعني تلبي هذاك الرغبة ديال تشوف وحده يعني طايحة وزعما تخسر لها خاطر. شوفوا، انايا ما تاثرش فيا داك ديال ال commentaire السلبيه، راه نخسر عليك غير block ولا نمسح لك ال message وصافي، سالينا هنايا. انايا dépassيت هذاك الشيء ديال شي واحد ياثر فيا بالهضره ديالو، حيت دوزت في حياتي شله شلالي وبزاف الناس، يعني I interacted with a lot of people، دوزت بزاف المشاكل، بزاف les situations، فهاد تخربيق بحال هكا ما تياثرش فيا. هذا تيعني غير. تتكون واحد reflection على شنو الداخل ديال هذاك الانسان، بانه هو حاقد على راسو، حاقد على الوضعية ديالو، وما كرهش يدير شي حاجة اللي انت دايراها وما قادرش يديرها، فهذا علاش يجي يبغي يحبطك. I don't care at the end of the day. وهذا مكان لانيا I appreciate من البنات تيعطيوني يعني شي commentaire زوين. الا كانت بان لهم شي حاجة خاصني نصلحها تكتبها لي بواحد الطريقة زوينه، تت reflect على الخلق وداك التربية الزوينة ديال هذاك الانسان. انا هادوك هما البنات اللي يعني ال comments ديالهم تنعطيهم وقت وتعجبني نشوفهم ونجاوبك. mais شي وحده تكتب لي شي حاجة خايبة ولا تبغي تدردر عليا وترش عليا داك ال negativity ديالها، we don't have time for that here. okay، حيدنا هادشي كامل، نبداو في الموضوع ديالنا. بحكم هذا ال episode الاولى غادي يكون غير، الصراحة ما غنديرش واحد structure ولا غادي ندير واحد السكريبت اللي غادي نبقى يعني نتبعها، حيتاش I'm trying to be authentic as much as possible. ال concept ديالي من السمية ديال القناة يبان لكم بانه بدون فلتر، يعني انايا ما تيهمنيش نجي يعني نبقى نزوق عليكم الهضرة more than يعني نوصل لكم الفكره. تنهضر بالطلاقه، تنهضر بالطريقة اللي انا مولفه تنهضر بها مع الناس المقربين ليا. It's a no judge zone. ما جايين لا نجوجيك لا تجوجيني، صافي بركة داكشي نخليو. حنايا اصلا باغيين نهربوا من هذاك الواقع ديال قال لي، قلت ليك، فعلتي، تركتي، والناس تنتي تقولي شي حاجة بواحد النية حسنه ولا قاصده بواحد الحاجة معينه، الناس يشدوا الهضرة ديالك وتيقلبوها، تتولي قال لي قلت ليك. ولينا في واحد ال génération اللي صعيب تعيشي مع الناس، حيت كل واحد وال background ديالو وكل واحد وال bagage ديالو. كاين اللي في عقد نفسية تيجي يبغي يخرجهم فيك، كاين اللي يعني تتلاقاي معاه تيحقد، كاين اللي تيحسدك الا شافك زادت عليك التقشيره، كاين اللي عادي، كاين اللي مصاحبه معاك للمصلحه، كاين قليل، ولينا قليل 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 واحد الفئة اللي الا تصاحبتي معاها تتكون يعني واحد ال friendship مبنية على الرحمه، نقولوا بحال المودة والرحمه، ولات قليله بزاف. علاش؟ الله اعلم. يعني واحد العصر اللي ولنا فيه ديال بنادم بحال نفسي نفسي، يعني it's every man for themselves. الا شاف شي وحده ما عندهاش يعني المصلحة ديالها فيك، ما تبغيش تعمر كاع معاك السوق. ولينا تنتصاحبوا مع الناس غير حيتاش اما المظهر يا اما عندها شي حاجة نتيا باغاها، او la liste طويلة بزاف. اذا كان شي نصيحة نعطيها لكم هي الاولى، وهي فيما يخص العلاقات مع الناس الاخرين. اي شخص دائما، واخا تكون شي وحده اللي واخا ما عمرك شتي من الخيب، دائما خاصك تكون حاطه واحد ال boundaries في حياتك باش to protect yourself from future situations، حيتاش راه حنا في الاخر نهار بشر، انسان، الشيطان تيوسوس لينا. تقدري تكوني يعني ال caractère ديالك في شكل ويتصدر منك واحد التصرف في واحد ال situation مع واحد الانسان اللي it's out of character for you، you would normally never do it، mais طرات شي حاجة وسوسك الشيطان ودرتيها. You never know، ما عمرك تعرفي شنو هو داخل راس شي انسان ولا الافكار ديالو. المظهر خداع، but just for your safety and for your to protect your feelings and emotions and just a headache في اخر النهار، دايما ديري واحد ال boundaries، واحد الحدود في حياتك، واخا تكون صاحبتك يعني intime best friend سنين ومنين، ما عمرها تصرد منها شي تصرف خايب، دائما خاصنا نخليو واحد ال pourcentage في حياتنا اللي ما تنعاودوش ليها كلشي، ما تنحطوش ليها اسرار دارنا، ما تنحطوش ليها انا شنو درت البارح وناري مشيت خويا الدار مع بابا حيت هادي. ما نبقاوش نعطيو داك ال clé وداك النقط الضعف ديالنا لشي انسان. تعرف الدنيا اش تجيب، حيتاش you better be safe than sorry. يعني اللهم تبروتيجي راسك سواء طرات شي حاجة ولا ما طراتش، ولا بقى يخلي حياتك محلولة ويجيك حد المضره، حيتاش. ملي تكون عندك واحد الثقة تامة في واحد الانسان، خصوصا تديريها صاحبتك، اختك، وتطرا شي مشكل وهذاك الانسان تتحيد من حياتك ولا انت تتحيديها من حياتك، راه it's like a break up. راه بحال ملي تكوني مزوجه ولا في شي علاقة serious وكل واحد يشد الطريق حيت داكشي ما صدقش ولا ما خدمش. راه بحال هكاك مع الاصدقاء. بعض المرات تن dépasser يو هاد القضيه، تتقولي واه انت هي كنتي مصاحبه مع هاد البنت، راه هاد ال plan، الله يعاون الله يعاون. لا، بعض المرات خصوصا اللي تيكونوا الناس عندهم واحد ال attachment style تيديروها في الناس، راه تجيهم واحد القضية صعيبه. عرفت بزاف الناس انا في حياتي اللي سواء لا في علاقات لا سواء في العلاقات مع الصحابات، واخا داك الانسان ولا داك الانسان تيجي منهم المضره، حيتاش ولفتي عليهم في حياتك، تتولي you sweep shit underneath the rug. يعني تتبقى تشطب بحال شي واحد يهز الزربيه وتبقى تشطبي داك في عوض تشطبي وتلوحي، تتبقى تشطبي داكشي تحت من الزربيه وتتخبيه. بحال هكاك هذاك الانسان تيعرفيه راه ما جايش منه الخير، تيجي يدير شي تصرفات يتصردوا منه اللي يعني تيبان لك هذا الانسان راه ما باغيش لك الخير، راه نيتو شوية فيها الغدر، mais تبقى تقولي لا، تتبقى تلتمسي ليه العذر، لا ماشي مشكله، لا راه واقيلا حيتاش طرا ليه هاد ال plan، لا حيتاش. no، الحياة عندنا تنعيشوها مرة واحده. why the fuck would I let anyone ruin my peace ولا disturb my peace؟ علاش انا نخلي شي وحده تجي لحياتي وتخربقها ليا؟ تي شكون نتيا؟ صافي، انا تهضر معاك، ما صدقتيش ليا، الله يعاون العاونات. كذلك ومثال في العلاقات، كذلك ومثال في العلاقات العامه، كلشي، لا في خدمة لا في قرايه. ما نبقاش اللي تلاقينا معاها سواء في الخدمة ولا القراية نقولوا اه لا هادو الاصدقاء ديالي. لا، سميتهم colleagues. بحال في الخدمة هادوك معارف ديال الخدمه، في لا كنتي باقا تقراي في l'école، يعني هادوك غير اصدقاء classmates، يعني الاصدقاء ديال المدرسه، ولا ماشي تاع الاصدقاء، نقول معارف ديال المدرسه، ماشي كلشي your friend. ولينا تنخافوا نبقاو بوحدنا. يعني احنا كبشر، كانسان في natural biology، الناس ما تيبغوش يبقاو بوحدهم. يعني تنبغيو نحسوا براسنا بحال بان تنتميو لواحد الناس، تنتميو لواحد ال group، يعني تيقدرونا. الى يعني حيدنا من حداهم تيحسوا بالفراغ، تيحسوا بالمكانه ديالهم. هذه هي الطبيعة يعني ديال البشر. ف باش نبقى هذاك التوازن في الحياة ديالنا، انا ما تنقولش ليك قطعي كاع صحاباتك، قطعي كاع الناس اللي تعرفي، بنات العائله، العائله، لا، ولكن تكوني تتشوفي الامور بواحد وجهيه النظر اللي صحية ليك نتيا، باش ما يكونش عندي الناس اللي تدخلوا ليا في عظامي too much، ما يكونش الناس اللي تعرفوا عليا بزاف، يكون داكشي التوازن. بحال انا دابا صاحبتي ما بقاش دائما انا وياها في التليفون في الصباح، الليل، العشيه، كل نهار. don't do that، حيتاش اولا واش ما عندك ما يدار، ثانيا تيقول لك اللي بعيد على العين يعني تيكون قريب للقلب. ملي تتكوني شي وحده تهضري معاها ولا عندكم داك التحكك كل نهار كل نهار، راه بنادم تيطلع لك في راسك، يعني راه it's normal. فباش بنادم يبقى عزيز ويبقى ديال داير شي حاجة في حياته، ما يبقاش لاصق ليا في الصحابات، قوة الصحابات، وتكون هادي نمشي معاها l'anniversaire، وهادي قالت لك بغات تمشي تشري جاكيط غنمشي معاها، وهادي قالت لك عندها اسبوع ديال بنت خالت جد جارتهم حتى هي غندير معاها وخاصني ندير. الا بقيتي مشغولة مع حياة الناس، مشات حياتك تافهة وخاويه. يكون عندي l'amis، نديرو بحال دابا مرة في الشهر ولا كاع جوج مرات في الشهر، نديرو شي حاجه، نمشيو نديروها، نخرجوا يعني في ال week-end، نمشيو نديرو شي activité، نمشيو نديرو كافي، نمشيو نتعشاو على برا، شي حاجة بحال هكا. mais في الايامات العادية تتركزي ليا على راسك، ما تبقاش معمره ليا حياتك بزاف الناس، حيت une fois تديري هاد القضية without you realizing it، slowly but surely غادي تولي غاده مع الناس في الحياة ديالهم وانتيا ناسيه على شنو خاصك ديري في حياتك. حنايا في هاد الدنيا تا واحد ما تيتسنى الاخر. life does not wait for you. يعني السنين تستمر، الايام تستمر، سواء نضتي ودرتي شي حاجة ولا ما درتيهاش، راه تلقاي راسك عام، عامين، 4 سنين، 10 سنين دازت وانتي شنو درتي في حياتك؟ تنسي عليا ديك القضية اللي ولينا فيها ديال بحكم ال social media. كنا شي حوايج من قبل ما كناش نعرفوهم، ما تنطلعوش على الناس، ما تنعرفوش شنو تيديروا. Mais ال social media ولات مقربة لينا بزاف، ديال تنشوفوا هادي دارت، ويلي يلا داز عام كانت هكا ولات هكا، شوفي والله الا شات طوموبيله la marque هاد فلان فلانيه، ويلي مشات شرات appartement، يا اختي شوفي الله سافرت جات من دبي. ولينا تنشوفوا هذاك الشيء بزاف، وخصوصا ملي تنشوفوا اللي تي présenter يو لينا هاد حياتهم وغير هاد الشويه منها اللي تبان لك زوين، وهما في حد l'âge معينة تتكون صغير، بحال نقولوا في البداية ولا في العشرينات، تتبدا تقولي واش انايا زعما مجمكه لهاد الدرجه، مجلجه انايا، حياتي انايا تافهه، يعني ما تندير فيها والو، شوفي ويلي هي نفس l'âge ديالي وهي شنو دايرة وانا ما دايرة والو. You don't have to have it figured out now. هذه هي الكذبة اللي تكذبت علينا ديال لا حنا في هاد ال génération الجديدة اللي حنا فيها، ملي تكون يعني توصلي ل 25 خاصك تكوني صافي خدمتي، عارفه اش تديري، تدخلي فلوس، شريتي طوموبيل، درتي دار، درتي هادي، فعلتي هادي، تزوجتي، ولدتي. واو، فراني واحد شويه. راه هادشي في العادي، خصوصا فيما يخص داكشي ديال الفلوس. راه كاينين اللي تيوصلوا تيوليو عندهم فلوس وعندهم ديك الحرية المالية باش يشريو اللي بغاو، سواء بحال نقولوا شرات طوموبيل، شرات فيلا، شرات ما عرفت شنو شرات. راه تيطلب سنين. ما نبقاوش نشوفوا هادوك اللي ياخذوا الفلوس ساهله باي طريقه، كل واحد وطريقته. كاين اللي ربي رزقو، يعني ما نبقاوش ناخذوا من داك البوابه، ما نبقاش نشوفوا ديال لا انا في هاد l'âge خاصني نكون محققت هادي وهادي. خاصني يكون عندنا طموحات ولكن ماشي نقتلوا you beat yourself over it ديال لا انايا في l'âge ديال 26 عام خاصني نكون وصلت ليها، خاصني نكون شريت طوموبيله، يعني BMW for example، نكون شريت فيلا ونكون شريت داك السكن، يعني الاخر ما كاين. You need to sit down. خاصكي تحدي and prioritize الاهداف اللي انتي باغاهم، ماشي حيت الناس يبان لك تيديروهم. شنو انا باغا؟ ماشي كلشي باغي نفس الحاجه، ماشي كلشي باغي الثراء، ماشي كلشي باغي يتزوج، ماشي كلشي باغي يشري يعني فيلا، ماشي كلشي. ما نبقاوش نخليو داكشي your external environment فيما يخص داكشي اللي تنشوفو في وتن consommer يو ال social media ياثر علينا بواحد الطريقة اللي négative. الا انت ما كنتيش تستعملي ال social media كمصدر رزق، ولا باغا ت promote ي your small business، ولا باغا تاخدي يعني to attract sponsorships or collaborations، ما خاصكيش تكوني هازه تليفونك وتتفرجي نهار ما طال. هي راه صعيبه، انا تنهضر حتى مع راسي في هذا الشيء. هي يعني تيعجبك الحال، خصوصا دابا ملي تيكون ايامات البرد، تبقاي غير مخشيه في بلاصتك، cosy، يعني سخونة في المانطا ديالك، غير تت scroll ي. ولكن غادي تسرق منك الحياة ديالك بهذه الطريقه، حيتاش لا قلتي صافي حتى الغدا، وعاوتاني غدا تقولي وا صافي حتى السيمانة الجايه، والسيمانه الجاية غاده بحال هكاك، غادي تلقاي راسك بان شنو درتي؟ بقيتي تتفرجي في الناس وما قادين حاجه، وانتي بحال جيتي لهاد الدنيا باش تونسيهم. ماشي تا en fait كاع تونسيهم، ما عارفينكش واش على ارض الحياه، mais مطلع عليهم السوايع، يعني you're contributing باش هما يتعرفوا اكثر ويتشهروا اكثر، وانتي شنو اش قديتي، اش صورتي؟ ف خاصك بعض المرات تجيك واحد الحالة ادراك ديال انا اللي بقيت غاده بحال هكا، وجاوت شي واحد جا سولني من هنا عامين، نقولوا عام عامين، فين غادي نكون انا؟ شنو غادي نكون تندير؟ نكون زعما vraiment يعني تيبان عليا شي تحسن؟ يعني حتى لا قلت لا ويلي واقيلا عينوني، لا وقيلا حسدوني، وقيلا سحروا لي. بعدا جاتك ماشي وحده باركه في بلاصتها ما تدير والو، الا مشات غير الحانوت تجيب غير جوج paquets ديال الاندومي، تقولها لحد، يعني نهار ما طال وهي غير داخله في هادي عند هادي، شوفي هادي شنو شرات، هادي سافرت، ويلي طلقت من راجلها، ويلي حيدت السيف، ويلي دارت السيف. What the fuck are you doing؟ شنو دابا هذا؟ واش حنا جينا للدنيا باش صافي نركزوا على هذا المشقوف ونبقاو نشوفوا ديال قال لي قلت لك؟ جمعي النوضه صاحبتي، ما تبقايش غاده ليا مع هاد الهيد ديال التفاهه. هي في الاول راه ما تقدريش ديري واحد ال change ديال 360 درجه ما بين عشية وضحاها. 100% I get that. انا ما تهضرش معاكم من النقطة ديال انا زعما قطعت الواد ونشفو رجليا، انا يلاه باديت انايا. mais بعد ما توصلي داك النقطة ديال تتشوفي بان هذا الشيء ما مسلكش وانا خاصني نغير شي حاجة في حياتي، بعدا نبوسو يدينا من هنا ومن هنا ديال الحمد لله بان لا لاحظتي بان هذا الشيء اللي غدا فيه ما هواش، يعني عارفه بان كاين واحد الخلل وخاصو يتصلح. فكل وحده فينا كما قلت لكم عندها يعني ال background مختلف على الاخرى. كاين اللي عندها المشاكل، كاين اللي عندها شي حاجة في دارهم، كاينه مع الصحابات، كاينه هي عندها شي مرض صحي، كاين عندها شي مشاكل معينه. كل وحده مختلفة على الاخرى، وكل وحده عندها اهداف مختلفين على الاخرى. mais نقطة انطلاقة وهي بعدا نعترف لراسي انا بانه راه خاصني ندير شي حاجة باش نغير المسار ديال حياتي. okay، كما قلت لكم، الا كنتي نتيا par exemple ما كملتيش قرايتك، هذا ماشي يعني بانه it's the end of the world، ماشي نهاية العالم. خاصنا يعني قراي غير من الدار، واخا تدخلي غير الفيديوهات ديال مره، واخا غير فيديو ولا جوج في النهار ديال تعلمي شي لغة فيهم، ولا تفرجي في شي حاجة تيهضروا على شي حاجة ديال التنمية الذاتيه، ولا شي فيديو ديال شي حاجه، شي موعظة دينيه. شوفوا من هاد الناحيه. وتا بغينا بحال هكا نتفرجوا في شي حاجة اخرى، بحال بغيت نتصنت انايا شي، نشوف شي vlog ولا شي حاجه، ولا نتصنت شي قصه، بعدا نديرها في واحد الوقت اللي تنكون حتى انا يعني تندير شي حاجة اخرى، خصوصا الا كنتي غادي تسمعي ما شي حاجة visual، you need to watch it. تقدري غير تصنتي ليها، تقضي شي حاجة وانت تصنتي. يعني تندير جوج حوايج في دقه، تنبرك تندير واحد la liste ديال النهار، واخا نحط فيها بعدا غير جوج ولا ثلاث الحوايج نقدر يعني نضرب عليهم من نديرهم في هذاك النهار. بحال اليوم غادي نوض وغادي نصبن حوايجي اللي شريت، ولا غادي نرتب الماريو ديالي نكتبها. حاجة اخرى، اليوم غادي نطيب كيكه. حاجة اخرى، اليوم غادي نتفرج واحد الفيديو واحد ديال كيفاش تعلمي اللغة الانجليزيه. حنا نبداو داكشي easy، ومي تسالي في اخر النهار ضربي عليها. وعشان ملي تبغي تنعسي ديري واحد la liste صغيرة ديال ثلاثة الحوايج، اربعة الحوايج، خمسة الحوايج ديال شنو بغيتي ديري الغد ليه. وقبل من هادشي كله، النصيحة اللي نبغي نعطيكم اخويه من القلب، وهي قبل من هادشي كامل، قبل ما تبداي حتى حاجه، خدمي على العلاقة ديالك ما بينك وما بين الله. ما نبقاوش غاديين مع هذاك الشيء اللي ولينا تنشوفو دابا ديال ملي تهضري على شي حاجة ديال الدين ولا ديال الزيف ولا حاولي تحسني الخلق ديالك ولا ديري هادي، تبدا تقولي ناري خزيت اختي، ناري شحال معقده، ما عرفتش من الدفتر قديم خارجه منه، هذاك الشيء ديال العصر ديال جد النمل، حيدي عليا. ما ناخذوش، ما نبقاوش غاديين مع داك الشيء ديال حيتاش شي وحده عندها big following قالتها، ولا تبان لك تتلبس واحد ال style ولا تهضر بواحد الطريقه، نمشي انا مع هذاك الشيء ديالها زعما ديال ولا انا باغا نعيش l'âge ديالي. لا، شوفوا الدنيا ما مضموناش، ما ضامنيش حتى الدقيقة الجاية واش غنبقاو حيين فيها ولا لا. هذا هو الواقع. ما تتبغيش تسمعيه او تتكذبي على راسك ديال بانه لا راه ما كاينش داكشي واسع، exaggerate تزيدي فيه، ولكن هذا هو الواقع. خدمي على علاقتك ما بينك وما بين الله. حاولي كل نهار ديري شي حاجة ولا شي act ولا شي حاجة اللي تديريها في نهارك اللي تتقربك ولا تتفكرك ولا تتذكرك في الله. تقدر تكون تتقراي واحد السوره، بحال مي حطيت لكم الفيديو ديال سورة ياسين، الا باقي ما تصنتيش ليه غنحط لكم الرابط ديال هذاك الفيديو، وحتى الفيديو ديال القصة ديال الحجاب غنحطها لكم، تعطيكم واحد الفكرة اكثر على هاد المواضيع من تجربتي البسيطه. انا كما قلت لكم I'm not perfect. انا مجي جاية هنا باش نفتي عليكم واحد الفتوى ديال انايا عارفه اش تندير وعارفه اش تنقول. No، انا تهضر غير من تجربتي وكانسانه باغا الخير للبنات اللي بحالها، okay، ولا البنات اللي خاصهم فين يتوجهوا. بعض المرات كاين اللي ما تيكونش شخصيته يعني واقفة على الصح، البرد اللي جا يطيرها معاه، يعني تتقدر في اي لحظة تميل مع شي موجه ما خاصهاش تمشي فيها. نحاول ندير واخا الاذكار، نشري هذيك التسبيح هذاك الالكتروني، ندير انايا واحد 100 استغفار في النهار، في الصباح من قبل ما تبغي تنعسي، في النهار ديالك اللي بغيتي. تيقول لك اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. انا ماشي غادي نقول لك. حيت من تجربه، الا جيتي يعني ما بين يعني صباح وعشية تولي تقراي سورة البقرة وتصلي وديري قيام الليل وديري الاذكار وديري ما عرفت شنو هو، راه غادي صافي you're gonna lose motivation مورا واحد 3 ايام، سيمانه كاع، وهذا الشيء اللي ما بغيناش. الا انت ديري اللي لقيتي فيه راحتك، سواء بغيتي تبداي ديري التسبيح تاج الذكر ولا استغفار ولا شي ذكر اخر بان لك مناسب ليك وتلطق، ماشي تلطق، طلق لك نسالك فيه، ديريها. بحسيتي به في خاطرك، يعني جاب لك واحد الهدوء، ديريه. عجباتك شي صوره معينه، قرايها. راه قران، راه اي صوره مزيانه، ماشي بالخصوص، ماشي بالضبط تكون شي صوره معينه. تقدري تقراي سورة ياسين، سورة الملك، سورة الرحمن، سورة الواقعة، سورة يعني القرآن راه ما شاء الله راه فيه 114 سورة، يعني go for it. بغيتي كاع تقراي سورة البقرة، do that if you feel comfortable with it. ديري انتي شنو باغا تتحسي به غادي يريحك. الا ما كنتيش تصلي، حاولي تصلي. يعني انا ما كرهتش تنوضي في نهار واحد بداي تصلي كاع الصلوات، mais تنعرف بانه الا ما كنتيش يعني مولفه عليها تجيك شوية صعيبه، فتحاولي تولي تصلي غير الظهر شويه، ديري الظهر العصر شويه، الظهر العصر المغرب شويه، الظهر العصر المغرب العشاء عاوتاني، بحال هكاك تولي تصلي الفجر وتصليهم كاملين. وكاع علاش لا مدي يعني تولي ديري قيام الليل كاع. الا ما كنتيش تلبسي الحجاب، حاولي تقربي من الفكرة ديال لبس الحجاب وعلاش خاصنا نلبسوه وعلاش قال لنا الله خاصنا نسترو وبزاف الحوايج. الا كنتي تلبسي الحجاب mais ما تتلبسيش اللبس المناسب للحجاب، والحجاب يعني نيت كيف ما قالوا لنا الله، حاولي تخدمي عليه، حاولي تخدمي على التبرج، تديري الزيف وتتماكي بزاف. كل وحده وعندها شي حاجة اللي تقدر تخدم عليها، mais تنقول على الاقل ديري شي حاجة باش هذاك الرابط ما بينكم وبين الله يبقى حي، يبقى قوي، حيت الا ما كانش هاد العلاقة اللي عندك في حياتك، راه بحال اللي شي دار ما عندهاش ساس، يعني بحال اللي باغا تبني فوق من داك الرملة فازقه، يعني واخا توصلي مع فين توصلي، غادي تجي شي حاجة صغيرة تهدم لك داكشي كله. mais تنولفوا على تنديروا الله في اي حاجة بغينا نديروها ومدخلين يعني الله في حياتنا اليوميه، راه غادي تشوفي داكشي الفتوحات غادي يجيوك ساهله، تلقاي داكشي ميسر. mais تيجيك شي بلاء تيجيك بواحد الطريقة بلطف، ماشي قوية كيف ما الا ما كنتيش نتي كاع مهيئة ليها. البنات اللي تقدر تحسد على الشكل ديالها ولا شي حاجه، ملي تدير الورد ديالها، الاذكار ديالها، تكون محمية اكثر، ماشي بحال وحده مكملة مجمكه، ما تتصلي، ما تدير لا اذكار، ما تتوضا، تجي تقول لها اركان الاسلام تبقى حاله فمها فيك، تقول لها سورة الفاتحة تلاتم فيها وتقول لك oui سحروا ليا، عينوني، ضربوني بالحسد، ديري ديري. وشوية شوية لاباس. راه بحال تتقول لي داركم ما فيها لا شراجم لا باب لا حيوطه، وتقول لي ما عرفت علاش اختي ديما تيجيو لينا الشفاره. Are you dumb؟ Are you stupid؟ انت ما دايرة حتى حاجة اللي غت prevent ي هذاك المشكل، وتتقول لي ما عرفت علاش، ما عرفت كيفاش. ما نبقاوش ناخذوا داكشي بساذجه بحال البلاده، نديروا اللي علينا، تنتوكلوا على الله. يا ربي تنستودعك راسي يا ربي. مهم الاذكار ديالك، تتخرجي بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. تنديروا هاد الحويجات هادو، ماشي حنا بحال اللي حالين يدينا وراسنا وتنقدموا راسنا، جاي طوموبيل ولا جاي طوبيس ولا رموك وانتي غادا من الكيالي وتقولي معات مالي ضربني وشرشمني. Of course راه غادي يعجنك، ماشي غادي يضربك. ف نخدموا على هادي. كيف ما قلت لكم انا ما يخص هاد ال côté تنصحكم من تجربتي الخاصه. انا عوذ بالله من قولت انا ما كنت ندير حتى حاجة من هاد الشيء، يعني تنصلي حيت تنشوف دارنا تيصلي، وديك الصلاة ديال واحد بسم الله طق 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 طق، السلام عليكم السلام عليكم، زعما بحال محيد عليا motif. انا شنو هي الصلاه؟ نقول par exemple شنو هي الصلاه، ندخل نشوف داك الموعظة ديال شنو هي الصلاه، كيفاش نحاول نتخشع. في الاول كاع ما تحسي، تقدر كاع ما تحسي حتى بخشوع، ما تحسي بوالو، mais صلي بشوية بشويه، غادي تلقى راسك بانه انت باغا تمشي تصلي. راه بحال اللي تقولي دايرة rendez-vous مع الله. عرفتي شنو هي 5 دقائق في 5 المرات في النهار ديالك انت الله باغي تيعيط لك، تيناديك باش تجي يعني عنده؟ شكون دابا يقول لي شي واحد تصوري تمشي عند نقولوا خالتك 5 المرات في النهار، المرة الثانية تقول لك بنتي واش ضربك حمار نهار ولا شنو؟ كيفاش؟ سيري لداركم. تصوروا ديريها كل نهار، حتى واحد ما بغى يسمعك وانت تتشكي وتبكي، حتى واحد ما غيبغي يسمعك، غيقول لي يولي يدير راسو كاع ما كاينش في الدار، ما يحلش ليك. mais الله راه تيناديك، عندك شي مشكل، اجي خوي قلبك، اجي صلي، اجي في خاطري بغيت ندير شي حاجة هادي وهادي وهادي، يا ربي تعاوني فيها، يا ربي تيسر لي في هذا الامر، يا ربي شفت هاد البنت عندها واحد الحاجة اللي انا بغيتها، يا سيدي ربي ما بغيتش نحسدها ولا نحقد عليها ولا شي حاجه، واخا انا ما تعرفهاش، ولكن يا ربي بغيت انا هذيك الحاجة ولا شي حاجة احسن منها. يولي عندنا واحد الاسلوب تجاه الحياة اللي زوين، اللي فيه ماشي غير نبقاو نبكيو ونشكيو. راه انا بكيت وشكيت وتركلت ونتفت، ما وصلت حتى البلاصة من غير الامراض. ولينا تسمعوا وحده l'âge صغيره، قولون العصبي، تكيس المبيض، الشقيقه، القلب، هادي. وشنا هو الاساس ديالهم؟ هما stress. بعض المرات راه ما تنكونوا محطوطين في شي situation اللي ما عندناش control over، يعني ما عندنا ما نديرو، mais باش نهرسوا هذاك شوية داك الدقة اللي غادي تجيك، يعني نقولوا 100 في الساعه، على الاقل تگرادي واحد 60 50، حيتاش دايرين هذاك العلاقة ما بيننا وما بين الله قويه. okay، ف نديرو هذه هي النقطة الاولى اللي نبازيو عليها ونخدموا عليها قبل من اي حاجه، وما تبقى غادي ربي يسر فيه. يكون حنايا عندنا واحد القلب زوين، نيه خالصه. الا انت شتي بانه ملي تكوني بوحدك نيتك زوينه، une fois تتلاقاي مع واحد صاحبتك ولا واحد groupe ديال البنات تيخرج منك الشر والخيوبيه، نبعد منهم. واخا يقولوا ويلا معقدة تسحب راسها، ناري شي هادي، ويقولوا العيد غدا. انا تنشري راحة بالي، انا تنشري مستقبلي. يعني ديري شي حاجة لراسك حتى باش لا هضروا عليك والديك ولا خوتك يكونوا يهضروا عليك بافتخار، يعني اختي، بنتي، ولا كيف ما الا كان خوك par exemple يهضر معاك يقول لك اختي والله الا نعم الخلق، داخله سوق راسها، تشوف شنو ليها كي هادي. والديك ما يهضروا عليك كذلك يعني مفتخرين بانه بنتهم بحد تت présenter راسها بواحد الطريقة وتت présenter الوالدين ديالها بطريقة طيبه، بانه مي يشوفك شي واحد يقول الله يرحم من رباك، ماشي الله ينعلك الوالدين. انت اش بغيتي؟ الدعاوي الزوينة لوالديك ولا الدعاوي الخايبه؟ فنولي ناخذ الحياة بهذا المنظور، ما نبقاوش غاديين مع هذاك الموجه ديال وصافي اللي بغى يربح العام طويل، دابا نخدم على هادي من بعد، حتى انا بغيت نمشي نخرج نتصاحب، حتى انا بغيت نمشي نخرج نشوف الحياه، حتى انا بغيت نلبس، بغيت نتعرى، باغي نهادي بغا. هي كل وحده فينا عندها شهوات ديالها الخاصه. كاين اللي شهوتها تلبس هي مع هاد ال génération، كاين اللي باغا تماكي في حد الطريقه، كاين اللي هي باغا تهضر وتخرج وتمشي تشوف الحياة وتسافر، mais نديروها بواحد الطريقة فيما يرضي الله. يعني ما نجيكمش نهضر بحال انا متدينه معمقة وداك ما عرفت كي دايره. راه انا تنخاطبكم، تنخاطب حتى راسي. nobody's perfect، mais نحاولوا نديروا الحاجة بهذاك النية ديال راه الله كاين فوق منا. فهمتوا؟ باغا تلبسي عاوتاني ما تلبسيش معايقه بزاف، يعني لبسي داكشي اللي باغا تلبسيه في الدار، mais تخرجي لبسي jean و tricot، دبر راسك انت شنو تتلبسي، mais عاوتاني ما تلبسيش بحال داك بحال crop top، يعني الفوق عريان تحت عريان، لابسه شورت عريان، داكشي عاوتاني ماشي حتى من الناحية الدينيه، نحطو هذه to the side، حتى من الناحية ديال كيفاش انت تت présenter راسك، الناس كيفاش يشوفوك، يعني شنو الفكرة اللي بغات الناس ياخذوا عليك؟ واش بغيتهم يحترموك ولا بغى كل واحد يدوز يبقى يلوح لك شي كلمه، بحال تحسي راسك بحال اللي ما عندك حتى قيمه، يعني تتسوي والو، مسكه غلا منك في هذاك اللحظه. ما نحطوش راسنا في هذاك les situations بحال هكا. نتيا تتشوفي بحال هكا par exemple صحاباتك اللي دايرين بك كلهم في علاقات، ناخذ هذيك، حنا تنهضروا في داك الشيء الواقع، شنو كاين في البنات اللي l'âge ديالنا، génération ديالنا، شنو اللي كاين. انت تشوفي صحاباتك كل وحده تهضر مع 15 واحد، كاين مع واحد علاقة يعني sérieuse، كاينه كل وحده مخطوبه، كل وحده شنو الاتجاه اللي غادا فيه. تولي تقولي انت وانا خاصني نفس الشيء. ما تصايديش راسك، خصوصا في هذا ال côté هذا، حيتاش غادي يجي منه غير المضرة ليك انتي. انا ما تهضرش كاع من الناحية الدينية ولا حرام وهادي هذيك نحطوها، عارفين هذيك، سامعينها، نحطوها to the side. انتي كنتي شنو غادي تستافدي الا بقيتي تهضري مع فلان وفرتلان، ولا غير ناخذ حنا شخص واحد بقيتي تهضري معاه وهو تيبان لك يعني غير داوي معاك غير حاجته، يعني يقدر كاع يكذب عليك، نقول لك لا انايا تنشوفك عرفتي مرتي، عرفتي انا غنخطبك، نجي لداركم طا طا. اللي غادي يدير ما تيهضرش بزاف. تتعرفي شي شخص تعرفتي عليه، انت النية ديالك باش انه شي حاجة sérieuse، باغي النهاية ديالها تكون الزواج. فتو 3 شهور، نقول لكم انايا ندفعو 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 واحد 6 شهور وماشي والو، وبلا ما تمشي تقولي لي ديري داكشي ديال الدل ديال وامتى غتجي لدارنا وانت قلتي ليا وفعلتي ليا. ديري العز راسك، الله يرحم لك الوالدين. اللي خايدك sérieux راه ما تحتاجيش تقولي لي لا كيفاش واش غدير، وما غاديش يقول لك الاعذار ديال والو ديال لا انا خاصني تنجمع خاصني تنفعل. سير اخويا سير تجمع ودير وتفعل، عاد راه دارنا فين كاينه. ما نبقاوش نضيعوا الوقت ديالنا بهاد التخربيق. خدمي على راسك نتيا ما غادي تخدمي على راسك وغتولي دايرة شي حاجة في حياتك، سواء لا هي في قرايه، خدمتي، عندك واحد الراتب، درتي projet، شريتي الدار، طوموبيل، وين الكحل اللي بغيتي، تتولي attractي هذاك ال niveau عالي. ما تيبقاش يجي عندك تخرب، ماشي تخربيق، ماشي انت نقول على الناس تخربيق، mais ماشي يجيش عندك هذاك الشيء التافه اللي واحد بغى يدوز الوقت، بغى يضيع الوقت، بغى غراضو، باغي تتولي نتيا هذاك اللي كان عندك واحد الطموح ديال باغي تلاقي مع واحد الانسان اللي ميسور الحال، في واحد المواصفات معينة هادي، بحال داكشي تسمعوا في الروايات وداك الشيء. راه خاصك انت تكوني خدامه على راسك باش ت attractي هذاك الفئة اللي انت باغا ت attractيها، ماشي انت مكملة هذاك البلاصة الداري حفرتيها، يعني مكابله هذاك وين الحلقة ديالك الفيلم التركي والمسلسل ديالك غتخرج ودماغك خاوي. يجي يهضر معاك شي واحد تبقى طايره ليا في هذاك الشيء ديال القصص والروايات، تبدا تقول لي ناري هذاك القصة اللي دات فيها هذاك البطل سميتو فلان فلاني، وداك الدري عرفتي المافيوزي، عرفتي ناري القصة ديال هذاك هو يعني businessman، وهادي هذاك الشيء طري فيه. نجي نقول لك ونفتح معاك شي موضوع ديال شي حاجة نيت معمقه، تبقى تتبقى لي في عينك بحال زرق الزيت. دابا ما تفقسيش، ما تظنيش بان هذاك الانسان اللي واصل غادي يبغي حتى هو انسان اللي تتبان ليه واصله. نحيدوه كاع انا هذاك القضية الماديه، غير الوعي. هو يبغي شي وحده اللي غادي تربي ليه ولادو، ولا غادي تشارك معاه، يشارك معاها وتشارك معاه الحياة ديالها معاه، هو ديالو معاها. غادي يبغيها مجمكه، يعني حياتها عامرة غير بالتفاهه، دماغ خاوي. حتى لا بغى كاع يوريها للناس اللي تهما يعني عائلته، سواء الناس الخدمة ولا شي حاجه، غادي يبغيها تهضر معاهم في مواضيع she carries herself in a very pious, a very sophisticated way، ماشي تبقى حاله فمها وما عرفت شنو تيقولوا، ولا قالوا شي كلمة بشي لغة اخرى ب l'anglais ولا français ولا السبليونيه ولا شوف شنو من لغة اخرى، تبقى تقولي ويلي واش هادو مدوريني تيهضروا عليا، وانت ما فاهمه ما جايبه الدنيا اخبار. ما تحطيش راسك في هذاك الموقف، okay؟ انا تهضر مع البنات اللي عندهم طموحات باغيين يوصلوا. انت كنتي باغا فرحانة بحياتك يعني تافهه، تتفرجي غير في داك التفاهه، تتبقى غير باركه وتتحلمي تقول يا ربي انايا بغيت يجيني شي واحد طويل فيه 60 متر وفيه هكا وعينيه زرقين وعرفتي businessman، ويكون واشم ويكون داير هكا بهاد المواصفات والفلوس كي الروز مشتته. لو بقيتي تتحلمي في داك الشيء راه بنيتي غادي نقول لك news flash، صباح الخير حبيبه، هذاك الشيء راه غادي يبقى غادا بحال هكاك. النهار تلقاي راسك تسالوا السؤال في القبر ديال ما نحطوش راسنا في هذاك المواقف. بغيتي تحلمي خدمي باش الا جيتي تحلمي وتقولي هاد الافكار جات معاك. انايا واصله عرفتي خدامه على الشخصية ديالي، كيفاش الطريقة ديال اللبس ديال الهضرة ديالي، دماغي عامر، جيبي عامر، حتى لا بديت نشرط جات معاك وفوت هذاك الشيء. ماشي انايا بحال اللي انا نقول لكم واحد المثال، انت داكشي اللي باغا ما عندكش ال budget ديالها دابا، بحال انت تشوفي باغا تشري واحد الكسوة دايرة مليون. وانتيا في جيبك 5 دراهم ودخلتي وقلتي لهم انا باغا نشري هذيك، عندي فلوسها، ويقول لك راه الثمن ديالها، ال prix راه مليون. تقول له ايه راه عندي انا 5 دراهم. غادي الا ما رجموكش من داك الحانوت غادي يقولوا ويلي مشيتي غادي مسطي ولا عرفت شنو هو ضاربها مع اختي، واش لاباس؟ راه هذيك هي كيفاش نتيا دابايا عندك واحد الطموحات، واحد الاحلام في واحد ال niveau، ياك؟ وانتيا في ال niveau ما واصلش ليه، هذاك ال niveau اللي انت خاصك توصلي ليه. فخاصني نخدم على راسي باش نوصل بشوية بشويه، بحال غادا في الدروج طالعه طالعه طالعه، باش انا نولي level to the goals and dreams I have، okay؟ سمحوا لي الا كنت شوية قاصحه، غوت عليكم وهذا، حيت انا ما كرهتش كون كنت شي واحد لقيتو يدخل لي هذا الشيء بالتصرفيق وبالنتيف والشتيف، كنت غادي نربح بزاف الوقت وبزاف المشاعر مدمرة وبزاف les situations اللي لا تحسد عليها لقيت راسي فيها across a lot of topics، ماشي ما يخص يعني العلاقة ولا شي حاجه، بزاف الحوايج في الحياه. فهذا علاش ماشي واحد يعطيك حد النصيحه، سواء عجباتك ولا ما عجباتكش، خذي انت اللي عجبك منها وحطي اللي ما عجبكش، okay؟ شنو هي النصيحه؟ هي ماشي واحد يجي ويعطيك تيقصر لك المسافة بحكم هو ال expérience ديالو في حد الوقت المعين، في حد يعني واحد ال years، واحد السنين معينه، ولا تيعرف بعض الحويجات اللي يقدر هو يقولها لكم، يربح لك بزاف الوقت وبزاف les traumas وبزاف المعاناة باش توصلي لهذيك النقطه. ف ناخذ اللي غادي يصلح لينا ونحيدو اللي ما غاديش يصلح لينا، نوليو نفلتريو شنو تندخلو لحياتنا، الافكار اللي عندنا. يعني هاد الشيء راه it's a process، a long one، اللي نهار مورا نهار خاصنا نديرو شي حاجة باش نلقاو واحد ال difference. it's a process ولكن وطويله، mais نبداو دابا بعدا، ماشي ما نديرو والو نبقى نقولو تل من بعد تل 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 تل، غادي تلقاي راسك تتلتلي في بلاصتك، okay؟ وهذا ما كان، غادي نحبس الفيديو هنايا في ال episode الاولى. تنتمنى تكون عجباتكم، استفدتوا شي حاجه. خليو لي الاراء ديالكم في les commentaires، اش بان لكم؟ عجباتكم الهضرة ديالي؟ ما عجباتكم؟ شنو اتفقتي معاه؟ شنو ما اتفقتيش معاه؟ بحال هكا اخذوا عطاء باش هكا نحسنوا من بعضياتنا. صافي، هذا جهدي عليكم. ما تاخذوش البنات هذا الشيء تهضر فيه بحال اللي انا زعما راه فاهمه وقضيت حاجة وقطعت الواد نشوفو رجليا وجيت زعما غير بحال نجر عليكم هذاك الهضرة كيف ما تيديروا بزاف الناس. ابدا، انا يلاه باديه في هاد ال procédure ديال باغا نحسن ونطور من راسي. علاش انا دايرة هاد ال series؟ باش حتى البنات اللي لاقين راسهم في نفس ال position نتعاونوا مع بعضياتنا. nobody's perfect. لا انا جاية نفوح عليك، لا انت جاية تفوحي عليا. حنا كنا سواسيه، قلبنا ابيض، باغيين الخير لبعضياتنا. الا بغينا الخير ولا دعينا شي دعوه خير لشي واحد ولا شي وحده، راه عرفوا بان حتى الملائكة تيقولنا ولك بالمثل، سواء بالزوين ولا بالخايب. فديريها زوينة غادي تلقايها زوينه، okay؟ تنتمنى يكون عجبكم الفيديو. ديري لي واحد like، commentaire، share، why not؟ وكتبوا لي تا شنو هما المواضيع specific ones اللي تبغي تسمعوني نهضر فيهم، سواء نهضر من ال expérience ديالي الا كان عندي شي تجربه في ذاك الموضوع معين، سواء نحلوها كموضوع، ندير انا شوية البحث ديالي، نتوما كذلك، ونشاركوا الافكار، why not؟ وهذا ما كان. غادي نبقى ندير لكم كيف ما قلت لكم من قبل ال stories والقصص، ف الانستغرام وتيك توك غادي يبقى في ال bio. اللي بغات تدخل وتشارك معنا القصة ديالها مرحبا والف مرحبا. وفي هذا ال segment هذا حتى هو، اللي بغات تدخل ولا تكتبنا في commentaire ولا تدخل عندي الخاص تشارك معايا شي فكرة ولا شي موضوع خاص بغاتنا نشاركو ونهضروا فيه، you're free to do so also. مرحبا بكل شيء. وتهلاو ليا في راسكم، هذه هي الحاجة المهمه، تهلاو ليا في راسكم. يلا غادي نخليكم هنايا، ديروا هادشي اللي قلت لكم، وان شاء الله هذه غادي تكون الانطلاقة ديال داك نقطة خير، ديال الانطلاقة ديال الخير ان شاء الله، okay؟ تهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله تنتلاقاو في قصة جديدة ولا في فيديو جديد بموضوع جديد.